السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم قررت نشارك معكم الوصفه ديال الدجاج معمر بالطريقه ديالي، يعني كاين بزاف ديال الطرق، فقلت علاش اليوم نشارك معكم هذه الوصفه. بالنسبه للبنات المبتدئات نشارككم الوصفه ديالي، فكنتمنى تعجبكم، كنتمنى تكون الطريقه واضحه وتجربوها ان شاء الله. فخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. فبالنسبه للمقادير البنات كنحتاجو جوج دجاجات يكون الوزن ديالهم ما بين كيلو ونص، يعني ما يكونوش فات كيلو ونص باش كيجيو مزيانين في التعمار وكيشربوا الاقامه وما كيجوش كبار بزاف. دونك هنا عندي جوج اللي تغسلوا تنقاو مزيان من الحامض. راكم عارفين الغسيل ديال الدجاج يعني كلشي كيعرف يغسل الدجاج. هنايا عندي بالنسبه للعطريه عندي معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه كبيره ونص ديال الخرقوم، معلقه كبيره ديال السكينجبير، وعندي معلقه صغيره ديال البزار، جوج ضامات ديال الزعفران يمكن لكم تستغنيو عليهم اذا ما كانوش متوفرين عندكم. عندي هنايا تقريبا واحد 7 ديال الريوس كبار ديال الثومه اللي حكيتهم، عندي معلقه كبيره ديال الهريسه كتبقى حتى هي حسب الذوق كاين كيبغيها كاين اللي لا، وعندي معلقه ونص كبيره ديال المطار، وبيان سور عندي هنايا شويه الملحه والماء باش نخلطوا هاد المقادير كامله. فهنايا البنات غادي نسوسو هاد الاقامه هي الاولى. كيف قلت لكم الطويمه ديال الزعفران كتبقى اختياريه، يمكن لكم ديروها يمكن لكم لا، يمكن لكم تعوضوها بديك الزعفران يعني ديال البكيه كيف كنقول لكم وكيف قلت لكم في الفيديوهات السابقه. ملي كتكون شي مناسبه او يعني شي عراضه ولا شي هذا ماشي مشكل انكم تستخدموا هذا بحال الضويمه بحال الملون الاصطناعي، يعني كيكون مره في شحال ماشي مشكل انكم ديروه. انا بعدا ما درتش الملون، درت هذا منها يعطيني النكهه ومنها كيعطي اللون الدجاج. فوالا البنات هنايا درت كاع الاقامه. غادي ندير الملحه غير شويه حيت الدجاج راكم عارفين تيكون ديجا مالح، فهنايا غادي ندير غير شويه د الملحه وغادي نجمع هاد الشرموله بشويه ديال الماء، تقريبا خدا ليا واحد نص كاس ديال الماء. كيف قلت لكم انا هنايا استخدمت المطارد. مطارد ضروري في هذه الوصفه، من نقول لكم ضروري يعني كيعطيها واحد اللذه يمكن لكمش تخيلوها، يعني واخا تعوضوه في حاجه اخرى ما غاديش يجي نفس البنه. بالنسبه للبنات اللي كيديروا السمن، فبالنسبه لي انا هاد الوصفه ما تيكونش فيها السمن، يعني ما لا علاقه السمن بهاد الوصفه هذه. يمكن لكم يعني مثلا ما عندكمش المطارد ولا هذا، فباش غتعوضوه يمكن لكم ديروا معلقه ديال الزبده تكون كبيره، مثلا ديك 20 غرام الزبده ولا هذا كافيه، حتى هي كتلذذ. يعني الا ما كانش المطارد انا كنقول من الاحسن انه يكون. وفي شرموله كذلك ما درتش الربيع مقطع كيف كتلاحظوا، فمن الاحسن يبقى حتى الحشوه باش الدجاج ما كيجيش فيه داك اللون الخضر ولا كيجي فيه داك اللون تاع الربيع، يبقى محمر في داك اللون في داك الحموره ديال الشرموله من الاحسن. فكيف كتشوفوا انا كنشرب من الدجاجه كامله. وكيف قلت لكم اقل مده يمكن لكم تخليو الدجاج راقد هي 3 ديال السوايع ولا 4 كأقل مدة ممكنة. فأنا هنايا يعني غادي نخلي الدجاج يبات، ما نقولش لكم كيفاش كيصبح ملي كيبات مرقد او مشرمل، كيصبح بنين وكيكون طالق واحد البنه زوينه بزاف. وبالاخص انا كيف كتشوفوا راني كندخل ديك شرموله ما بين الجلده وما بين الدجاجه، فكتعطي واحد النكهه زوينه. كنتمنى يعني ديما تاخذوها كقاعده
الا كنتو غادي توجدوا للغدا شرملو في الليل، او كنتو غتوجدوا للعشاء شرملو بنهار. هي كتعطيكم واحد يعني كتخليكم في تنفسوا، كان عندكم اطباق اخرين خاصكم تصوبوها ولا هذا، فنتوما كتبقاو مرتاحين ومنظمين في خدمتكم. ومنها كتكون يعني كتجي لذيذ وكيشرب الاقامه، يعني كديروا جوج في واحد زعما. فوالا هكذا غادي نهبط لهم رجليهم، نخشيهم في دوك اللعيبات ونخليهم ان شاء الله حتى الصباح. فبالنسبه للمقادير البنات ديال الحشوه، عندي الفيرميسيل. هنا خديت 2 باكيات ديال الفيرميسيل. كيف كتعرفوا راه كديروهم في الماء وكتقطعوهم بالمقص وكيتصفاو بيان سور. هنا عندي عطريه ديال الحشوه، عندي معلقه صغيره ديال الخرقوم، معلقه ديال سكينجبير، معلقه كبيره ديال التحميره على حسب اللون، وعندي هنايا كنوره ديال الدجاج كتبقى اختياريه. بالنسبه للكبده والكنسه فانا سلقتهم مع شويه ديال البصله وشويه ديال الخرقوم والسكينجبير والثومه والحامض، فكيتسلقوا كيجيو ولدات حسن ما كيتسلقوا في الماء ونخليو الحامض بوحدهم. ملي كنسلقوهم في الماء هكذا كيجيو بنان. هنا عندي القزبر والمعدنوس خاصو يكون غالب. عندي الزيتون مقطع وجوج معالق كبار ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الهريسه، وعندي هنايا القشور ديال الحامض مقطعين، وبيان سور الملح راه نسيتها. صافي غادي نديرو كلشي دقه وحده. الربيع تقريبا 2 معالق كبار. شفتوا ملي كنسلقوا في الماء فيه الاقامه كيجي مدغبن، حسن ما نسلقوه كيف قلت لكم في الماء بوحدو. الزيتون، الهريسه، شويه الملح. يعني ملح نديروه نقيسو حتى الاخر عاد نذوقو ونشوف. كنديرو الحامض، الزويته، وكنديرو الشعريه الصينيه. كنا غاتجي كثيره، نديرها كامل. هادي راه جوج تمشي. صافي وكندخلو مزيان هاد الاقامه. فهنايا بديت كنعمر. كاين واحد العنصر اللي تيكون حتى هو كيكون في هذه الوصفه اللي هو الشامبينيون. فاخوتي الصغار ما تياكلوش، كنصحكم حتى هو كتزيدوه، كيجي زوين بزاف في هذه الوصفه. فبالنسبه للتعمار فكنعمروا غير الوسط ديال الدجاجه، ما كنعمروش زعما الجناب كندخلوا بالفخاط. وغير عمرو مزيان ما تخافوش، حيت ماشي فحال الرز اللي كيكون معمر بالرز فكيتنفخ وكيتفرقع، ولكن هاد الشعريه هذه ما كتنفخ ما حتى شي حاجه، كتبقى هي فماشي مشكل الا عمرنا الدجاجه. فهكذا غادي نعمر حتى الثانيه. وبالنسبه للبنات اللي بغات
متخيطه. فانا كنقول ماشي مشكل، الرجلين غادي يتجمعوا مزيان والحشوه ما كتخرجش كاع من الجناب، ما كتفك ما حتى شي حاجه، كتبقى كيف ما حطيتوها كيف ما كتبقى. وانتم غادي تشوفوا معايا كيفاش. صافي كتدخلوا غير دوك الرجيلات تما وصافي. فكيف كتشوفوا هنايا صافي جمعت لهم الرجيلات وداك الفيرميسيل اللي بقات درتها في هذيك الالومنيوم غير باش تبقى سخونه. فبالنسبه للبنات الصدر درت ليه تقبه في هذه الجهه وتقبه في الجهه الاخرى غير بالموس هكذا غير شويه. وخليو الغطاء ديال الكسكاس يبقى شويه منفس باش ما تسدوش عليه كامل والجلده ديال الدجاج تفسخ لكم. صافي هادشي اللي غادي نقول لكم دابا. دونك غادي نديرو ان شاء الله يفور ونرجع معكم ان شاء الله. فملي طاب ديال الدجاج كيف كتشوفوا دهنتو بشويه ديال الزبده ودخلته الفران تحمر غير شويه. انا هنايا رافقته بالخضره مسلوقه ومشرمله. كيبقى المرافقات على حسب الذوق والاختيار واشنو موجود بيان سور عندكم. فكانت هذه الوصفه ديال اليوم، كنتمنى البنات تكون عجباتكم، كنتمنى تكونوا يعني كنتمنى تجربوها. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. وبسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.